Bon, السلام عليكم. Pour le match de Khenchela, إن شاء الله, on a prêt pour gagner ce match. Parce qu'on a pris une confiance après les deux matchs, ce qu'on a fait. Le match de Magra et le match de Paradou. إن شاء الله, نكملوا في la dynamique pour gagner notre troisième match هذا إن شاء الله. أما شفنا يعني الفريق تحرر نوعا ما مقارنة بالجولات السابقة، خاصة أنكم أديتوا مباراة يعني في القمة أمام بارادو. واش يعني تقدر تقول لنا واش تبدل يعني exactement باش سواء تحررتوا؟ كما نقول لك، في l'équipe لازم يكون le groupe، عاود ولا ال groupe كيما كان وعاود souda bien، même si هذاك le stage اللي درناه في Alger، كيما يقولوا خدمنا مليح وتسودينا bien ودرنا bon groupe. Après les résultats اللي درناهم، ça fait bien كلش تمام. Allez, sur le plan personnel, début de saison, les premiers matchs تاعك, vous avez subi beaucoup de critiques. بصح les derniers matchs contre Mira و Paradou شفنا grand ايش باش تقدر؟ الواحد كي يكون يخدم وداير ثقة في روحه وفي ربي سبحانه، jamais jamais يولي الله. انا bon, même si les premiers matchs, j'ai fait des bons matchs كي جيت انا، mais les résultats ما مشاوش، alors c'est normal. Mais bon, الحمد لله، انا عاودت خدمت و j'étais concentré على ال travail تاعي هذا، و même si les entraîneurs اللي كانوا ولا اللي جاو ولا اللي راحوا داروا فيا confiance، alors الحمد لله. ومازال هذا شغل، كما يقولوا، هذا c'est qu'un début ان شاء الله. داينا. Le rendement تاع l'équipe مع l'ancien staff technique ou le nouveau staff technique, on a senti la différence, surtout avec l'arrivée d'Azzedine Djoudi. واش حاجه، واش la différence هذه؟ الا bon, l'entraîneur ماشي زعما اللي كان genre ما كانش مدنا la confiance ولا، mais l'entraîneur هذا شغل مدنا هذيك la confiance اللي كنا حنا نسحقوها، même si ماشي غير انا ولا، même si il y a plusieurs joueurs اللي شغل ارتاحوا نفسيا، و même si لو كان تشوف pas mal joueurs، من واحد ستة ولا سبعة les joueurs كاع ولاو شغل à l'aise وعاودوا ولاو ال niveau تاعهم. وكما قلت لك، مدنا la confiance اللي كانت ناقصتنا حنايا، والحمد لله مازال ان شاء الله. قلت لك، après الماتش هذا تاع خنشله مازال les autres matchs الكبار هذوك اللي رانا نستناو فيهم حنا. في public la JSK après avoir boycotté les derniers matchs à domicile، شفناه contre بارادو جاب بقوه ستاد دار البيضاء. Est-ce que la présence تاع ال public شجعتكم في الماتش تاع بارادو؟ C'est bien sûr, la présence du public تعاوننا بزاف حنايا. ان شاء الله يزيدوا يجوا contre الخنشله هادو، ان شاء الله يعمروا لنا ستاد وان شاء الله نفرحوهم، وماذا بينا حنا يكونوا معنا دايما. معليش، ال résultat اللي وليتونا بها من بارادو la semaine passée تفرض عليكم انكم يعني تونشينيو نهار السبت ان شاء الله. كيفاش راك تشوف يعني اللقاء تاع نهار السبت؟ C'est bien sûr, لازم نونشينيو les résultats. قلتها لكم من قبل، حنا مانيش حاب نولي الماتش تاع بارادو parce que رانا concentrés على الماتش تاع خنشله. حنا الماتش تاع بارادو، normalement، ماشي normalement، mérite gagner الماتش هذا. On a raté beaucoup d'occasions، mais bon, ان شاء الله نعاودو نريكتيفيو مع خنشله. لازم نكملو في هاد la dynamique اللي رانا دايرينها pour gagner le match هذا. وقلت لك مازال y aura d'autres matchs اللي راهم يستناو فينا باش نزيدو نربحوهم، وهذا الماتش il faut gagner ce match هذا، نسحقوه حنا ثاني. الرجوع نتاع الجمهور للفريق حاجه مليحه. C'est bien sûr, يخدمنا بزاف le retour du public هذا، يعاوننا. الماتش تاع السبت باش يجيو. واش نقول لهم؟ Il faut يولوا l'équipe تاعهم، هذه l'équipe تاعهم ماشي تاعنا ولا تاع، هذه l'équipe تاعهم، هما اللي يسالوا فيها وحنا تنسالوا فيها كاع. وان شاء الله يعاونونا نهار السبت، ان شاء الله يعمرونا ستاد داينا. إيه.